طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب بنات، كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وسعادة يا رب. ورجعنا لكم تاني من جديد على قناة عالم انترنت في شرح جديد وفي درس جديد. معاكم أخوكم الوميض الأزرق. في الدرس ده إن شاء الله حنتناول نقطتين مهمات جدا، اللي هي النقطة الأولى في مشكلة التطبيق ليس مثبتا في جهازك. النقطة الثانية كيف إنك تشغل تطبيقات ال APKs. تمام. طيب، فأول حاجة إذا ظهرت لكم مشكلة التطبيق غير مثبت أو ليس مثبت، فده حاجة من كم حاجة. ممكن يكون إنه التطبيق ما متوافق مع النظام بتاعك، أو المعالج بتاع الجهاز بتاعك ما مناسب التطبيق، أو إنه الإصدار مجاني أو مشابه للإصدار يعني اللي أنت منزله في الجهاز بتاعك. يعني إنه التطبيق اللي أنت عايز تعمل له تثبيت ده موجود في جهازك، وانت عاوز تثبت واحد تاني ممكن تكون نسخة تانية او نسخة مدفوعة، فبتظهر لك مشكلة انه التطبيق ليس مثبتا في جهازك. تمام. فننتقل للنقطة الثانية، واللي هي كيف انك تنزل او تثبت التطبيقات بتاعة ال APKs. فمثلا زي التطبيق حق ال VPN اللي نشرناه امس في القناة بتاعتنا، فبنضغط عليه كليك، فبيقول لك فتح بواسطة كده. فاذا ضغطت في اي واحدة من ديل فما حيشتغل معك او ما حيثبت معك. فطيب الحل شنو للمشكلة دي؟ في تطبيق ظريف جدا يعني بيفك لك الملفات او الضغط بتاع الملفات. فالتطبيق ده بيفك لكم الضغط بتاع التطبيقات حقت ال APKs. فبنضغط عليه كليك ويفتح لنا الواجهة دي، ونفتش التطبيق اللي احنا دايرين نثبته. مثلا نخش في الداونلود. طبعا التطبيق ده التطبيق بتاع VPN يحمل له، فبنضغط عليه كليك ونضغط في كلمة تثبيت، فبننتظر. زي ما شايفين انه ظهرت لنا طوال الواجهة بتاعت التثبيت، فبنضغط على كلمة تثبيت. فالتطبيق ده بيثبت لكم التطبيقات بتاعت ال APKs بصورة عامة كده. وكده ثبت لنا التطبيق. وده كل الشرح. اذا عندكم اي سؤال او اي استفسار او اي اضافة ممكن تقولها لنا في التعليقات ان شاء الله. ويديكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.